السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض كوكيز بالشوكولاتة، سهل جدا وسريع واقتصادي، مكوناته متوفرة عندنا في البيت وهينجح معاكي من أول مرة حتى لو انتي مبتدئة، وموفر جدا وطعمه هيبقى زي الجاهز بالظبط، وطعمه حلو جدا مع الشاي أو القهوة. وأتمنى ان انتوا تجربوه وتقولي رأيكم في التعليقات. وقبل ما نتكلم عن المقادير وطريقة التحضير ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. أول حاجة في العجان الكهربائي هنضيف نص كوباية من السمنة أو الزبدة المذابة، الاتنين بيدي نفس النتيجة، طعمه بيبقى حلو. طبعا ممكن ان احنا منستخدمش العجان الكهربائي ونعجن بايدينا عادي لو هو مش متوفر. بعد كده هنضيف كوباية من السكر البودر، مهم ان هو يكون بودر عشان يدوب بسهولة، احسن من السكر الحبيبات. وكمان ممكن ان احنا نقسم الكمية دي تبقى نص كوباية من السكر الابيض البودر ونص كوباية من السكر البني، برضو بيدي نتيجة حلوة قوي في الكوكيز. بنضربهم كويس جدا لحد لما يتجانسوا مع بعض. لازم طبعا ان احنا بنقسم المكونات، ما نضيفهاش كلها مره واحده عشان تجانس المكونات بشكل مظبوط، ده بيفرق جدا في شكل العجينه وفي نجاحها وكمان لما تدخل الفرن. هنا ابتدى السكر يتجانس جدا مع السمنه. بعد كده هنضيف عليهم بيضه بدرجه حراره الغرفه، ما ينفعش تكون البيضه يعني مخرجينها من التلاجة، نكون مخرجينها قبلها بشويه، ومعلقة صغيرة من الفانيليا السايلة أو رشة من الفانيليا البودر عشان تشيل أي ريحة للبيض، وكمان بتدي نكهة حلوة قوي للكوكيز. بنخفق كويس جدا. بعد كده هنبتدي ان احنا نضيف المكونات الجافة. المكونات الجافة هي كوباية من الدقيق بيكون منخول، رشة من الملح، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وممكن ان احنا نضيف نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر ونص معلقة صغيرة من البيكنج صودا. كل دوت مواد رافعة مهمة، يعني البيكنج باودر حلو والبيكنج صودا برضو بتدي نتيجة حلوة. ورشة الملح طبعا بتظبط القوام جدا والطعم برضو. هنبتدي ان احنا نخفق كويس جدا بحيث برضو ان كل حاجة تتجانس. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك للفيديو، اللايك بيفرق معايا جدا وبيزود من ظهور الفيديو، فأتمنى ان انتم ما تبخلوش عليا ابدا باللايك. بالشكل ده كده قوامه يعني طري جدا، وكمان هنشوف في الاخر ان هو مش هيكون ملزق خالص. بعد كده هنضيف نص كوباية من الكاكاو الخام، ما يكونش كاكاو محلى، يكون نوع كويس ما يكونش ليه ريحة، وطبعا بيدي لون اللي هو اللون الغامق قوي ده، هو ده المطلوب. ونص كوبايه من الشوكليت شيبس، هي بتفرق جدا لما بتضاف جوه العجينه، مش بس بنستخدمها للتزيين، بنضيفها جوه العجينه اثناء العجن، بيدي طعم حلو قوي. هنعجن كويس جدا بالعجان، وزي ما قلنا ممكن ان احنا نستخدم ايدينا ونعجن عجن يدوي، برضو بيدي نتيجه حلوه قوي، بس اهم حاجه انها تكون في الاخر ما بتلزقش معانا. وطبعا من اسباب نجاح عجينه الكوكيز ان احنا نحتفظ بيها في التلاجة من ليله كامله وممكن ساعتين لو احنا مستعجلين. زي ما احنا شايفين كده ما بتلزقش خالص. هنا انا عينها في التلاجة حوالي ساعتين بس، وده بيساعد جدا في ان هي تطلع شكلها مظبوط بعد الخبز، وبتكون سهلة قوي في التشكيل. هنا هجهز معايا صينية، طبعا اي صينية مستطيلة او مدورة. هنا بعد ما خرجتها من التلاجة هبتدي ان انا اعملها لكرات بحجم الليمونة الصغيرة، وطبعا هي في الفرن بتتفرد، بس طريقة الكوكيز الصحيحة ان هو بيكون شكله كرات، ما نضغطش عليه بايدينا. بعمل معانا كمية كبيرة جدا، وطبعا لو احنا عايزين نضاعف الكمية بنضاعف كل المكونات، وبندخله طبعا على فرن مسبق التسخين درجة حرارة 180 حوالي 12 دقيقة. طبعا يعني بنتابعه، بيكون طري ما بيبقاش ناشف، احنا عايزين انه يبقى ناشف بنهدي عليه النار خالص، وبنزينه بالشوكليت شيبس قبل ما يدخل الفرن.
هنا بعد لما الكوكيز طلع معانا من الفرن شكله حلو قوي ولذيذ جدا زي اللي بنشتريه من بره بالظبط. طعمه حلو جدا مع الشاي او القهوه، وكمان اقتصادي، عمل معانا كميه كبيره جدا. واتمنى انكم تجربوه لان هو لذيذ جدا جدا، وتكتبوا لي رايكم في التعليقات. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.